أفكر في النوم، فالبارحة لم أنم. الساعة الآن 3:30. أفكر في النوم، فالبارحة لم أنم. الساعة الآن 3:30. أفكر في النوم، فالبارحة لم أنم. أفكر في النوم، فالبارحة لم أنم. الساعة الآن 3:30. لن أستطيع النوم أكثر من 3 ساعات، أراك عند 8. لن أستطيع النوم أكثر من 3 ساعات، أراك عند 8. لم أستطع النوم أكثر من 3 ساعات، أراك عند 8. لن أستطيع النوم أكثر من 3 ساعات، أراك عند 8. إن لم يكن لديك مانع نتعشى معا. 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 فأنا أعرف ذوقك جيدا. فأنا أعرف ذوقك جيدا. فأنا أعرف ذوقك جيدا. فأنا أعرف ذوقك جيدا. حسناً، حسناً، حسنا. حسناً. ولكن ليس في المطعم. ولكن ليس في المطعم. ولكن ليس في المطعم. ولكن ليس في المطعم. يفضل ألا نخرج للعلن. يفضل ألا نخرج للعلن. يفضل ألا نخرج للعلن. يفضل ألا نخرج للعلن. تفكير صائب. تفكير صائب. تفكير صائب. تفكير صائب. إذن فموعدنا عند الساعة 8. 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 في غرفتي. في غرفتي. في غرفتي. في غرفتي. لا بأس. لا بأس. لا بأس. لا بأس. إلى اللقاء. إلى اللقاء. إلى اللقاء. إلى اللقاء. إلى اللقاء إذن. إلى اللقاء إذن. إلى اللقاء إذن. إلى اللقاء إذن. كيف وقع الحادث؟ كيف وقع الحادث؟ كيف وقع الحادث؟ كيف وقع الحادث؟ قتلوا الرجل أمام النافذة على مرأى مني وذهبوا. قتلوا الرجل أمام النافذة على مرأى مني وذهبوا. قتل الرجل أمام النافذة على مرأى مني وذهب. قتلوا الرجل أمام النافذة على مرأى مني وذهبوا. كانوا يعلمون أننا نراقبهم. كانوا يعلمون أننا نراقبهم. كانوا يعلمون أننا نراقبهم. كانوا يعلمون أننا نراقبهم. وهل أنت بخير؟ وهل أنت بخير؟ أولا أنت بخير؟ وهل أنت بخير؟ تستطيع أن تحذر. تستطيع أن تحذر. تستطيع أن تحذره.
تستطيع أن تحذر. هل كنتم نائمون؟ هل كنتم نائمون؟ هل كنتم نائمون؟ هل كنتم نائمون؟ جيد أنه لم يأتي وإلا لقطع رؤوس الجميع. جيد أنه لم يأتي وإلا لقطع رؤوس الجميع. جيد أنه لم يأتي وإلا قطع رؤوس الجميع. جيد أنه لم يأتي وإلا لقطع رؤوس الجميع. هل ترى ما جنيتموه؟ هل ترى ما جنيتموه؟ هل ترى ما جنيتموه؟ هل ترى ما جنيتموه؟ سلمت يداك يا رجل. سلمت يداك يا رجل. سلمت يداك يا رجل. سلمت يداك يا رجل. كان ينقصني أنت. كان ينقصني أنت. كان ينقصني أنت. كان ينقصني أنت. من هناك؟ من هناك؟ من هناك؟ من هناك؟ خدمة الغرف. خدمة الغرف. خدمة الغرف. خدمة الغرف. كم الساعة الآن؟ كم الساعة الآن؟ كم الساعة الآن؟ كم الساعة الآن؟ 8 تقريبا سيدي. 8 تقريبا سيدي. 8 تقريبا سيدي. 8 تقريبا سيدي. حسنا، ادخل هيا. حسنا، ادخل هيا. حسنا، ادخل هيا. حسنا، ادخل هيا. اسمع يا هذا. اسمع يا هذا. اسمع يا هذا. اسمع يا هذا. نعم سيدي. نعم سيدي. نعم سيدي. نعم سيدي. ماذا تريد سيدي؟ ماذا تريد سيدي؟ ماذا تريد سيدي؟ ماذا تريد سيدي؟ أعطني تلك المنشفة. أعطني تلك المنشفة.
أعطني تلك المنشفة. أعطني تلك المنشفة. رتب هذا البنطال. رتب هذا البنطال. رتب هذا البنطلون. رتب هذا البنطال. حاضر سيدي. حاضر سيدي. حاضر سيدي. حاضر سيدي. أترغب في إرساله إلى المصبغة؟ أترغب في إرساله إلى المصبغة؟ هل ترغب في إرساله إلى المصبغة؟ أترغب في إرساله إلى المصبغة؟ لا داعي لذلك. لا داعي لذلك. لا داعي لذلك. لا داعي لذلك. أما زلت هنا؟ أما زلت هنا؟ أما زلت هنا؟ أما زلت هنا؟ الشرطة 164. ألو؟ الشرطة 164. ألو؟ الشرطة. الشرطة 164. ألو؟ الشرطة؟ الشرطة؟ الشرطة. الشرطة؟ تفضل. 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 أريد إفادتكم بوجود شخص في الفندق. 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 إنه شخص خطير. إنه شخص خطير. إنه شخص خطير. إنه شخص خطير. أظنه قاتلا وسارقا. أظنه قاتلا وسارقا. أظنه قاتلا وسارقا. أظنه قاتلا وسارقا. أعتقد أنه سرق أموال الضحية. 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 إنه مبلغ كبير داخل حقيبة تحت السرير. إنه مبلغ كبير داخل حقيبة تحت السرير. إنه مبلغ كبير داخل الحقيبة تحت السرير. إنه مبلغ كبير داخل حقيبة تحت السرير. أنا أتصل بك من داخل فندق أزادي. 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 هل تفهمني؟ هل تفهمني؟ هل تفهمني؟ هل تفهمني؟ ولكن ما اسمك؟ ولكن ما اسمك؟ ولكن ما اسمك؟ ولكن ما اسمك؟ اسمك. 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 اسمك.
وما شأنك باسمي؟ وما شأنك باسمي؟ وما شأنك باسمي؟ وما شأنك باسمي؟ هذا ما أردت أخبارك به، إلى اللقاء. هذا ما أردت أخبارك به، إلى اللقاء. هذا ما أردت إخبارك به. إلى اللقاء. هذا ما أردت أخبارك به، إلى اللقاء. إلى أين يا سيدة؟ يا سيدة! إلى أين يا سيدة؟ يا سيدة! إلى أين يا سيدة؟ يا سيدة! إلى أين يا سيدة؟ يا سيدة!